عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه ديالي. اليوم غادي نوريكم كيفاش كتمشيو للفورمولير. ثاني حاجه غادي نعطيكم المعلومات حول TLS. فاول حاجه انا نخلي لكم هنايا كيفاش تمشيو باش تلقاو الفورمولير. في السابق في الفيديو اللي قبل ان الوفي غادي تجاوبكم، فمين كتجاوبكم كتعطيكم هذا الميل كتصيفطوا لكم. هو كان طويل ولكن انا بحكم انه كاينين المعلومات ديالي فقطعته، درت لكم غير المهم. فكيعطيوكم النهار اللي غادي تجيو فيه والساعه اللي خصكم تجيو فيها. بالنسبه للفورمولير فهذا هو السيت اللي غادي تدخلوا ليه باش ديروا الفورمولير. كتكليكيو عليه كيدخلكم لهاد لاباج، فكتهبطوا وكديروا effectuer votre demande de visa. توركوا عليها كتهبطوا لتحت وكديروا accéder à la demande de visa. توركوا عليها فهنا كيدخلوكم لهنا كديروا الانسكريبسيون، هنا كديروا كريي ان كونط، هنا كديروا الكنيه ديالكم، هنا السميه ديالكم، هنا لادريس ديالكم ديال الايميل، وهنا كتعاودوها. هنا كديروا لا لانغ، كديروا فرونسي، كتكتبوا هذا الرقم هنا وكديروا كريي ان كونط. ملي كتوركوا على كريي ان كونط في الجيميل ديالكم كيوصلكم واحد الكود دو فيريفيكاسيون اللي غادي تحتاجوه في المرحله التاليه باش تاكتيفيو الكونط ديالكم. منين الكونط كيتاكتيفا وكتدخلوا كيعطيوكم بزاف ديال لي زيتاب. اول حاجه كديروا ناسيوناليتي اكطويل، كديروا ماروكان. هنا كديروا ليو دو ريزيدانس فين ساكنين ماروك. هنا فيل دو ديبو كديروا كازابلانكا، هذه الفيل اللي زعما غادي تدفعوا فيها هذا الفورمولير. كازابلانكا تيب دو فيزا ديروا لونغ سيجور حيت نتوما غادي تمشيو غادي تعيشوا تماك، وغادي ديروا سوبيريور ا ان اكثر من عام. هنا ديستيناسيون برينسيبال دو سيجور يعني البلاد اللي غادي توجه ليها، فرانس. هنا votre document de voyage باسبور. هنا غاديروا ماروك، غادي ديروا دوكيومون دو فواياج، ديروا باسبور اوردينير. هنا غادي ديروا النمره ديال الباسبور ديالكم، وهنا دات دو ديليفرانس هذه غتلقاوها في الباسبور مكتوبه. غادي تشدوا بحال مثلا نكتب واحد وغادي ندير زعما امتى كيبدا الباسبور يخدم وامتى كيسالي لكم باسبور. هنا فوتر بروجي غادي ديروا يا اما هذه يا اما هذه. نشرح لكم انستالاسيون فاميليال او بريفي، تمشيو تجلسوا تماك. فهنايا كنديروا هذه بالنسبه لاكثر من 18 عام، وهاد لي مينور كنديروها بالنسبه للناس اللي اقل من 18 عام. هنا الموتيف برينسيبال دو سيجور خصني نسيليكسيوني هذه، وهنا كديروا ريغروبمون فاميليال كديروا فيريفي. فهنا يعطوني ايرور حيت ما درتش النمره ديال الباسبور. بالنسبه الكماله ديال الفيديو ما عطوني ايرور، مع كاينه ما حابسين لي دوموند ديال الفيزا مع كورونا، داكشي علاش ما عطونيش نكمل لي زيتاب. بالنسبه للمعلومات حول TLS، فاول حاجه TLS مين كتمشيو ليها فانتوما كتمشيو في الوقت، اي تاخر فانتوما كتخلصوا عليه. ثاني حاجه بالنسبه سوا لوفي سوا TLS، بالنسبه للناس كيتخوفوا انهم يهضروا معاهم بالفرنسيه فلا، ما كيهضروا غير بالعربيه. من كتدخلوا TLS فهما كياخذوا عندكم داك الدوسي اللي عطاوكم في لوفي، كياخذوه كيديروا لك واحد الظرف فيه شي ورقات وكيمشيو نتوما كتجلسوا في صاله الانتظار. من بعد في TLS كيبداو يعيطوا عليكم بالاسماء، فانتوما ملي كتمشيو كتسينيو على شي ورقات كيعطيوكم واحد الورقه باش تمشيو تخلصوا، فكتمشيو تخلصوها. من بعد من كتخلصوا كيصيفطوكم باش ديروا البصمات وتصوروا. فبالنسبه للتصاور بالنسبه للدريات اللي دايرين الزيف فانتوما كتحيدوا الزيف وكتصوروا بلا زيف. بالنسبه للمده اللي كيخرج فيها الباسبور ديالكم فهي 4 ايام 3 سيمانه. كاينين الناس اللي كيخرجوا لهم حتى في 3 ايام. فانا نعطيكم نخلي لكم واحد لابليكاسيون كيفاش تتبعوا
الدوسي ديالكم. انا غنخليه لكم هنا. هذه هي لابليكاسيون اللي قلت لكم، فكتدخلوا ليها. المهم كتكتبوا غير TLS كونتاكت، راه هي كتطلع لكم هي الاولى. بالنسبه للباي دو ديستيناسيون فهي البلد اللي متوجه ليه، كنديروا فرانس، كنديروا اوكي. هنا كديروا الكنيه ديالكم، وبالنسبه للنيميرو دو باسبور كديروا النمره ديال الباسبور ديالكم وكديروا سويفر ما دوموند، وكيطلعوا لكم لي زيتاب.